سلام coach كوثر، لاباس عليك؟ بخير. سلام فتيات، لاباس عليكم؟ كلشي بخير. بغيت نهضر على المعاناة ديالي اللي كنت دوزت. أنا كنت واحد الامرأة متشنجة، دابا بفضل الله سبحانه وتعالى وفضل ال coach كوثر وال programme ما بقيتش الحمد لله وبريت. بغيت نقول لكم بلي المعاناة اللي دوزت أنا راها ما يمكنش، ما كايناش شي معاناة بحالها، لأن شفت فيها بزاف ديال الحوايج، وقعوا لي بزاف ديال الحوايج، تحطمت بزاف ديال الخطرات، ضعفت شحال من خطرة، ولكن الحمد لله تجاوزت هادشي كامل. جربت أنا المدة ديال عامين وشي حاجة، عامين وربع شهور ولا 5 شهور وأنا مزوجة، ولكن ما كنتش كنقدر ندير le rapport، ما كنديرش la pénétration نهائيا. دوزت عند شحال من gynéco والو، لدرجة داز الحمل الأول. كما قلنا، فاش نكتشف أنا هاد ال vaginisme ونعرف بلي أنا vaginique، النهار الأول ديك ليلة الدخلة قلت je pense يقدر يكون ديك ال fatigue وهادي وهادي. داز النهار الأول، النهار الثاني، السيمانة الأولى، السيمانة الثانية، راجلي كيسيس معايا شوية بشوية. après ولا كيطلع ليه الدم، حيت بحال خداها بواحد المنظور اللي هو شخصي، كيسحاب ليه أنا ما حاملاش ولا كنفرو ولا كنعيفو ولا ولا ولا. تيقول لي دابا انت شنو المشكل؟ تنقول انا ما عارفاش المشكل شنو المشكل، انا ما عارفاش المشكل. منين دازت الايام و les semaines et tout ça، عرفت بلي انا vaginique. ها انا عرفت راسي vaginique، شنو غادي ندير؟ فكر شنو غادي ندير، شنو غادي ندير. واحد النهار طاحت لي واحد الفكره، واخا هي غبية entre guillemets، ما كانش خاصني نفكر بحال هكا. قلت je pense المشكل من البكاره. مشيت درت l'opération، درت l'incision، حيت البكاره. قلت صافي، finalement تهنيت من المشكل. جيت باش ندير le rapport ما قدرتش. تماك راجل طلع ليه الدم، قال لي وا l'obstacle اللي كان حيدناه وهادي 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 وهادي. مشيت رجعت عند واحد ال gynéco اخرى، شرحت ليها المشكل وهادي، خرجت لي واحد الدواء، واحد الفانيد comprimé، قالت لي تشربي وحده في النهار، وحده في النهار ملي تبغي ديري le rapport. شربتها، غيبت، نعست، قلبي بدا كيضرب كيضرب ونعست. عاودت عاوتاني واحد المرة اخرى شربتها، ديك الساعة صافي وليت غير مرخيه، ما كنقدرش نهز راسي، قلبي كيضرب حتى كيضرني. قلت حبس، stop، عندها تمشي ديري شي كارثة ولا شي حاجه. حبست ديك الدواء. واه ملي كملت عامين ناض واحد المشكل. واحد النهار راجلي ناض كيغوت وتناقشنا وهادي وهادي، طلع لي الدم، وصلنا صافي للطلاق، نتفارقوا على هذا المشكل. انا قلت ليه ما عندي ما ندير، صافي هذا الله، انا راه ما نقدرش نستمر، impossible تكون عندي la pénétration، انا ربي خلقني هكا، هذا هو قدري، ما نعذبك ما تعذبني. صافي بقينا بحال هكا حتى رجعنا تصالحنا. هادي مشيت درت مشيت عند ال kiné، درت ديك les séances ديال rééducation زعما وهادي، والو كما العادة ما داكشي ما صلحش ليا. مشيت عاوتاني عند واحد ال gynéco اخرى، بقات بحال هكا كتدير هي الصباح وداكشي. وبغيت نقول لكم بلي les gynécos بحال ما كيفهموش في هاد les cas ديال ال vaginisme، ما كيفهموهاش. تتغوت عليا، تقول لي ما تفشيش عليا، سيري تفشي في داركم، ما تبكيش عليا، سكتي فعلي سكتي. خرجت لي les suppos هادوك اللي كيداروا par voie vaginale. ايوا à peine باش كندير ديك suppositoire، ديك تيكونوا هما شوية ovales، هادوك القويلب تيكون شوية هكا ovales، ما قدرتش نديرو، تنديرو بالسيف، ومع ذلك والو، ما قدرت زعما ما قدرتش ندير la pénétration. واحد الملاحظه، كل ال vaginisme ما عندهاش علاقة بالمستوى الثقافي ديال الانسان، واش قاري ولا ما قاريش، واش مثقف ولا ما مثقفش، واش واعي ولا ما واعيش. Sachant que انا راه زعما ديبلوم ديالي ولا la branche ديالي راه la biologie، la biologie animale، l'anatomie، ولكن l'anatomie الناس كاملة كنعرفها، ولكن ملي الامر كيتعلق بيا ما تنولي بحال ما عارفه والو، عمري ما دخلت حتى للروض، عمري ما دخلت ليه، يعني ما تبقاش عارفه. هنا اللي بغيت نقول لكم بلي المشكل هو نفسي، كاين واحد شوية من العضوي، ولكن المشكل نفسي، يعني الدماغ ديالك اذا ما décodاش راه ما يمكنش الانسان يتشافى. درت ديك les séances ديالتي، درت كلشي، والو ما لقيتش مشكل، ما لقيتش pardon حل، باقي عندي المشكل. واحد النهار بغيت ندير le rapport وما قدرتش، تناقشنا كما العادة انا والزوج ديالي. صافي ديك الساعة جاتني واحد dépression ما كاينش بحالها، بديت كنبكي نهاري اثنين. نضت قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، نضت دوشت، توضيت، صليت، بقيت كنصلي والله وعرفتي وساجده كنبكي. كنبكي، كنبكي تنقول يا ربي بغيت شي حل من السما، بغيت حل، أنا صافي j'en ai marre. ساليت الصلاة جيت تكيت هازة التليفون هو يطلع لي واحد الفيديو. المهم أنا ما بقيتش عاقلة على les détails بحال هكا، أنا عاقلة بلي أنا شديت اتصلت أنا voilà بغيت ديك النمرة غير على حساب dilatation، سمعت بلي كاينة شي حاجة تتسمى الموسعات. هضرت في التليفون، هضرت مع l'assistance ديال coach كوثر، هضرات معايا زوين ارتاحيت هكا. من بعد هضرت مع ال coach كوثر، صافي قالت لي هادي زعما ديك les étapes à suivre. تسجلت في ال programme، قلتها لراجلي، يقول لي كيفاش حنا شفنا عرام ديال les gynéco sexologues، شفنا les kinés، ما لقيتيش حل، شربتي دواء الاعصاب، شربتي، ما خلينا ما درنا، ودابا انت فقنت و coach اللي تتقولي فقنت، زعما كيفاش هاد القضيه؟ قلت ليه شوف انا غادي نجربها وتنواعدك والله لا بقيت جربت شي حاجة من بعد هادي والسلام. قلت ليه اخر فرصه، اخر نجرب حظي، ما بقيتش باقي. قلت ليه تعالجت ما تعالجش صافي، اذا تعالجت داكشي اللي بغينا، ما تعالجش نقول لك هذا قدري، نديرو انا وانت شي حل، ما تعذبني ما نعذبك. قال لي صافي. المهم تبعت بحال هكا، تبعت دخلت تسجلت في ال programme، بديت كنبدا les séances ديالي، بديت ديك les 12 étapes هادوك ديال التمارين النفسية وهادي والتامل والتوكيدات الايجابية هادي. صافي بديت وصلت وصلت partie physique، بديت نبداو بال massage du périnée. درت الماساج، ندير الصبع انا ما قدرتش ندير انا الصبع، حيت انا كما قلت لكم الدماغ ديالي مبلوكي بحال مشبك، ما كاينش مع من غادي تهضر. قلت ناري مشكلة، شنو غادي ندير؟ قلت غادي ندير الموسعات. بدات عاوتاني كنقلب على الموسعات ما لقيتهمش، راه شي مده ديال شي 15 يوم وانا كنقلب على الموسعات، يعني ضيعت الوقت. finalement لقيت الموسعات، شريتهم بال double ولا بال triple، لان ما شريتش le pack، شريت كل واحد بوحديتو. قلت ماشي مشكل، vu داكشي اللي عشت ما ماشي مشكل نشري الموسعات بديك الثمن، ولا ما تقصيحه مرة واحدة ولا نبقى حياتي كاملة متقصحه. شريتهم الحمد لله، درت D 1، درت D 2، درت D 3 في النهار الاول. بقيت كندير، وصلت ل D 4 شويه، بقيت معاه شي 3 ايام هكاك، جا D 5. D 5 حلف. علاش؟ حيت دماغي تيقول لي بلي ديك D 5 و D 6 راه كيشبهوا ال pénis، impossible انت سكينة تدخلي ال pénis، impossible. هذا هو علاش تعطلت. ماشي شغلي، قلت بيا ولا بك. بقيت معاه شويه، دزت عاوتاني D 6، واخا كنبكي وهادي ماشي مشكل. غير واحد l'avantage، انا كنت كنخدم dilatateurs ديالي و en même temps كنسمع التوكيدات ايجابية وكنخدم على ال psychique ديالي مزيان. صافي حتى لواحد النهار قلت غادي نجرب، ترخيت وهادي، تبعت ديك النصائح والحمد لله وقعت la pénétration في le début ديال فيفري، غير في البداية ديال هاد فبراير، الخميس الاول في فبراير. الحمد لله دازت الامور بخير وعلى خير، عاودتها المرة الاولى، عاودتها المرة الثانيه، عاودتها المرة الثالثه. اللهم لك الحمد. هادشي اللي كنتمنى لكم نتوما كاملين البنات، وان شاء الله غادي توصلوا. حاجة وحده عاوتاني اللي بغيت نزيدها، راه ما يمكنش شي وحده دخلت البرنامج وتتخدم على راسها ما غاديش تتعالج. كاملين ان شاء الله غادي تتعالجوا، كاملين غادي نفرحوا، كاملين غادي نوصلوا داكشي اللي بغينا. هذا البرنامج داكشي اللي كينطبق على le cas ديال ال vaginisme كينطبق على حياتنا. vouloir c'est pouvoir، لكل مجتهد نصيب. النهار اللي كنبغوا نوصلوا شي حاجه، هذا درس، النهار اللي غادي نبغوا نوصلوا شي حاجة راه كنوصلوا ليها. والبنات باش نختم الكلام ديالي، كنتمنى لكم تشافاو وتفرحوا، لان بصح ملي كتعالجي كترجع لك الثقة في النفس، لدرجة كنت انا اذا خرجت شي واحد غير شاف فيا تنقول المشكل ديالي كيبان على وجهي، فهمتي؟ بحال هكا كنت كنتصورها. ديك الثقة تتهز، الشخصية كتزعزع، الانسان ملي كيبرا كيرد ال confiance en soi ديالو. ان شاء الله البنات الله يسهل عليكم، الله يسر لكم، الله يشافيكم يا رب، الله يشافيكم، الله يشافيكم في هاد العواشر. وحق لا قلبي مع اي وحده vaginique، قلبي معاها حيت دزت من نفس التجربه. يا ربي يا ربي في هاد الايام المباركة تشافوا وحده وحده ويفرحكم وحده وحده. je suis sûre et certaine اللي دارت راسها في ال programme، اللي تعالجت غادي تبرا يا ربي. ما يكمل رمضان حتى تكون عندنا ثلاثة ديال الفرحات، الفرحة ديال الافطار والفرحه العيد والفرحه العلاج، يا ربي امين. و coach كوثر الله يجازيك بخير، انا ما كنشكركش بزاف، علاش؟ حيت الكلمات الشكر والله ما توفي حقك، ربي اللي غادي يجازيك. الله يرحم لك الوالدين والله يسهل عليك والله يفرحك دنيا واخره. شكرا لك بزاف، والبنات الله يشافيكم.